الديمو ريل يعتبر هو السي في بتاعك. هو السي في ده بنستخدمه علشان نعرض فيه مهاراتنا وقدراتنا والاكسبيرينس اللي عندنا، واحنا المهارات بتاعتنا دي مرتبطة بالصوت. يعني الديمو ريل ده انا بستخدمه عشان العميل يقدر يشوف قدراتي والمهارات اللي موجودة في صوتي، ولو عندي اعمال رسمية يقدر ان هو يشوفها. احنا عارفين ان في انواع كتير من الفويس اوفر، زي الكتب الصوتية، الاعلانات، الاي في ار او الرد الآلي، الاخبار، الوثائقيات، دوبلاج لو حبيت. والانواع الكتير دي بيطلع منها اداءات مختلفة. يقدر صوتك يبقى حزين، حماسي، مرعب، بطيء جدا، او سريع جدا. المهارات والقدرات الكتيرة اللي عندك دي يستحسن تعرضها في أقل من دقيقة. من وسط مئات الديمو ريلز اللي العميل بيسمعهم، ممكن يسمع منك أول 5 ثواني بس، وبعدها يقرر إذا كان هيكمل الدقيقة أو لأ. استخدم أكتر الأنواع اللي أنت شاطر فيها وبتأدي فيها باحترافية. من وقت للتاني طور في الديمو ريل بتاعك واديله اهتمام ومساحة أكبر من وقتك. أنا عايدة طاهر، فويس أوفر، هكون معاك خطوة بخطوة في رحلتك للتعليق الصوتي.